хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. فيودور بينقذ أولغا من أكين. فيودور بيقربوا من بعض كتير. أبلاميد بيرشي جلاديش لحتى ينقذ إيفان وبيقرر يبعته على تركيا. غولي خان بيطلب من أوسيب إنه يراقب مصطفى. رومان بيلتقي بزليخة بالمدينة وبيوعدها يساعدها ويحميها. أنا كتير بحبك ألتان. أنت حبيبي وروحي. أنا مستحيل أسمح لحدا تاني إنه ياخدك مني. أنت بقيت بهي البلد كرمالي. سامحيني ماريسا. على شو بدي سامحك؟ ما كان لازم يصير هالشي بيناتنا. ليش نحن شو عملنا؟ أنا وياك خلقنا لبعض لأنه القدر هو يلي قرر يجمعنا سوا. لا مو هيك أبداً. أنا استسلمت لمشاعري تجاهك. يعني من لما خنت وعودي خربت حياتي. ليش هيك عم تحكي؟ وشو يعني وعودي؟ أهم شي بالحياة هو الحب. الواحد منا يا روحي لازم على طول يسمع صوت قلبه. ألتان، ألتان، ألتان. شو عم بيصير معك؟ أنا وياكي ما لازم نكون مع بعض. نحن عم نوجع بعض ونوجع اللي حوالينا وهن ما لهم ذنب. أي وين المشكلة؟ بكرة الصبح بدي روح على قبر معلمي وزوره ورح حاول صلح كل شي. معلمك مات ومو بحاجة لوعودك. أنا يلي بحاجتها. عم تفهمي؟ أنا مو قدران. بحس إنه روحه موجودة وعم يراقبني من السما وزعلان مني. واليوم بالذات ما بعرف ليش حاسس بالخجل. خجلان من حالك إنك حبيتني؟ هلأ فهمت عليك. الوعود تبعك وإنه معلمك شايفك وعم بيحاسبك هي كلها حجج فاشلة. أنا عاجبتك ما هيك؟ أنا بنت كتير منيحة. بس أكيد مو مثلي أنا. ماريسا البنت ما دخلها. أنا يلي بقرر إذا إلها دخل ولا لأ. بس تذكر منيح، أنا ما بسمح لحدا ياخد مكاني، بمحيه عن وش الأرض. عمل لك البنت ما دخلها بنوم. ايه بكرة منشوف، استناني. تفضل، هاي نظيفة.
فيودور، نعم. القميص في إله ريحة. ايه وسخ وبده غسيل. اغسليه، ليش عم تشميه؟ في عليه عطر نسواني منه وسخ. عطر شو؟ انت عم تتخيلي هاتي؟ أنت رحت لعندها ما هيك؟ شو عملتوا سوا؟ أكسانا. عم تتمعشق أنت وياها؟ لك شو صار لك؟ تعي لهون. أكسانا، أكسانا ارجعي على البيت. برجع بس تقول الحقيقة. شو بدي أحكي؟ الحقيقة بدون كذب بنوب. أنت عم تتخيلي، إيه؟ عم توتري حالك وتتعذبي. يلا امشي على البيت. ليش بدي روح على البيت؟ بدي اتحمل كذبك مرة تانية؟ أنا ما عاد بدي أشوف خلقتك ما بنوب. بدك تشوفيني؟ طيب مثل ما بدك، صدقيني حتى إذا بتموتي ما عاد تشوفي خلقتي. خلص بقى بكفي سهر، طفي الشموع خلينا ننام يلا. اليوم التقيت بزليخة خانم بالمدينة. زليخة؟ وانت ليش ساكت لهلا؟ القصة مهمة هالقد؟ هذا الموضوع حكيته لشي حدا؟ لا ما خبرت حدا أبدا. وأصيب؟ عم قل لك ما خبرت حدا وما شفت أصلا أصيب المسا. انت بتعرف ليش اجينا لهون؟ إنه لنزور بلدنا. أنا عم نفذ مهمة سرية لباشكورت بيك. طلب مني أتأكد من هالشي وهي المهمة تمت. بما أنه صرنا بنعرف إنه زليخة عايشة، معناها صار فينا نرجع على تركيا، لأنه ضروري خبر باشكورت بيك، وما فيك توثق بأصيبها. وإذا باشكورت بيك بابا لحتى توصل لعند باشكورت بيك ويقرر شو بده يعمل بيكونوا خطفوها وقتلوها. خليني ضل عندها. أنت مو محارب لتقدر تحميها منهم. يمكن معك حق، بس هي ما في حدا يحميها ويدافع عنها هون. قولي خان هلأ عم يستعين بأصيب أكتر من الكل، لهيك فيك تبقى هون بس مو كتير. ما فيك تطول ابني. شكرا كتير لك بابا. لما شفتها بهالحالة وما في حدا يدافع عنها زعلت عليها. زليخة مو مستوانا أبدا، وأعداءها مو قلال بالمرة، واصلين وممكن يأذونا. ما بدي ضيعك مرة تانية يا ابني، أنا ما بتحمل. حياتك عندي أهم من الكل، وأهم من البيك وزليخة. لا تخاف أبدا علي. بس ما بدي إياك تروح على القصر بالمرة، خليك بالأوتيل. أنا بتمنى إنه باشكورت بيك يقرر يحمي زليخة. يلا نام. نمت شي؟ ليش؟ أنا كنت بدي أسألك سؤال. كرمال أمك. إيه؟ رح نزورها يا ابني. خلصنا نام بقى.
بتحب ساعد حضرتك بشي؟ يسعد أوقاتك. وأوقاتك. لو سمحتي، أنا سمعت إنه السيد بافلوف هون. للأسف جدي توفى من أسبوعين. يا خسارة. تقبلي تعازيه يا خانم. بعتذر من حضرتك. بالفترة الأخيرة وصلكن شي رسالة من عيلة كامسويوكوف؟ لا، آخر رسالة كانت بعيد الميلاد، ومن وقتها ما عاد تواصلوا معنا. إيه، بعرف بهاي الرسالة. وقتها كانوا ناويين ينتقلوا لنوفو نيكولايفسك. ممكن تعطوني العنوان الجديد؟ آسفين. نحن ما بنعرف عنوانهم الجديد، بس ليش حضرتك ما بتتواصل معهم؟ إيه، ولا يهمك. اعذرنا بس ما بنقدر نساعدك أكتر من هيك. ما في مشكلة. بعتذر على مع الإزعاج. السلامة. بالإذن مع منا. السلامة. وبعدين آخر خيط كان بإيدي انقطع. إيليا بعتلي، كاتب لي كيف صحتك. أنا كتير خايف عليكي. يا ريتني بعت له رسالة من قبل. عن جد أنا كنت غبية. برأيي ما في لزوم تحكي له كل التفاصيل اللي صارت. طبعاً ما بقول له لأنه رح يقلق علي، بس هو لازم ياخد حذره ويعرف حقيقته الأكيد. إيه؟ ست أولغا، في رسالة لحضرتك. رسالة شو؟ هاتي. هي من مقر السفارة التركية. شو مكتوب؟ هلأ منشوف سوا. ليكي عم يدعوني على حفل رسمي بصفتي أخت إيليا. ما كنت بعرف بنوب إنه إيليا بيعرفهم أو بيشتغل مع مصطفى. بدك تروحي؟ أكيد لا، شو بده ياخدني؟ لو سمحتي روحي مشاني، بترجاكي تروحي. عن جد بدك يعني روح؟ لا تعملي شي بالمرة. أنا بدي إياكي تتسلي وتتفرجي على الشغلات اللي بيساووها. أنا بدي أطمن على مصطفى وعلى زوجي غولي خان. روقي خلص، مو مشكلة، رح روح ورح جيب لك كل الأخبار. شكراً إلك. بتمنى تكونوا ارتحتوا بالنوم عنا. شو بتحبوا تفطروا؟ ولا شيء. هاي حسابكم، شكراً. شو إنه وقح. أنا ماني طايقته. هذا اللي كان مصمم إنه يقتل يورمالاي. ما كان بده يسامحه أبداً. شو بده يحكي الواحد؟ حرس لحدود ناس طبعهم قاسي. بس يورمالاي مو مثلهم. انتي صار لازم تشيليه من راسك. لو فيني ما بقصر، بس ما عم بقدر. فيودور، فيد. أكسانا ليش هيك قاعدة؟ فيودور ماله هون؟ لك ليش هيك ساكتة؟ لا ما هون. أكسانا، شو اللي صار؟ احكي لي شو في أكسانا؟ لك شبكي، ليش هيك وشك أصفر؟ شو اللي عم بيصير معك؟ ليكي انتي روحي تسطحي شوي وانا رح روح فورا اجيب لي بوشر. ما في داعي تجيبي حدا، انا منيحه. بدي اجيبها تشوف شو قصتك. يلا يلا روحي لشوف شو اللي عم بيصير. أولغا، أولغا، فيدا شوفي احكي. ليش بعتيني هيك؟ ولا شي.
مبين عليها كتير تعبانة ولونها أصفر كتير. عم بسألها شو فيها بس ما عم تجاوبني، بتحسيها مو واعية أبداً. طيب استني عندك، رح أجيب شوية أعشاب وإجي وهنيك بغليهم. أول ما تشربها رح تحس حالها ارتاحت ورح تقوم فوراً وتنط مثل الحصان. إيه صحي؟ ما حكيت شي بخصوص راسها؟ وجعها شي؟ شو؟ عم بقول ما حكيت شي بخصوص راسها، عم بيوجعها ولا عادي؟ لا أبداً، ما شكت من راسها بالمرة، بس شكلها مو قدرانة تحكي ونفسيتها تعبانة كتير. شو؟ عم قول نفسيتها تعبانة ومو قدرانة تحكي. إيه بعرف هذا الحكي، شكله فيودور عم بيعذبها وهالشي متعب لها نفسيتها. كل الرجال هيك. ممكن تلاقي شي طريقة تساعديها فيها؟ لأنه نحن مع فيودور ما رح نقدر نعمل شي بالمرة. خلينا نروح يلا. يلا فوراً. ايه روحي. يمكن تستغربي من الكلام يلي بدي احكيه معك، بس انت كتير طيبة وكمان حلوة وفوق منا دمك خفيف. قولتك هيك؟ ايه ليش لا؟ مستحيل يتطلع فيني لو شو ما عملت. أنا فقدت الأمل، بس وعدت خالك لديفيا إني ساعدها بالشغل. ما بدي أفكر كتير بالموضوع، خلص اتركها للأيام. لا تكوني بدك تروحي لتحكي مع ألتان. وليش ما حاكي؟ لأنه وقت اللي بحكي عنه بشوف السعادة بعيونك وعم تطيري على الأرض طيران ومبسوطة كتير. بدك تروح لعند ألتان لحتى تقنعوا فيني؟ أنت مجنونة. أنا عم أعمل هذا الشيء مشانك. أنت ما عندك أي حدا، وإذا حبيتي إنك تتزوجي فمين رح يزوجك؟ أكيد أنا. إيه كون مطمن. يلا أنا رح روح. مع السلامة. كنت عم دور عليكي. أهلين ماريسا. ليبوشا بدها مساعدتك. شو صاير معها؟ القفل تبع الطوق خرب وبطل يفتح، وبعرف انك بتصلحي هيك شغلات. ايه صحيح، بس هلا رايحة على المطحنة، بدي ساعدك لديفيا. على المطحنة مو؟ يلا كلها دقيقة، ما بتتأخري. طيب خلص مو مشكلة، بساعدها، بالنهاية هي ليبوشا الغالية. مزبوط، انتي بتحبي فعل الخير. ايه أكيد. رايحة على المطحنة بكل وقاحة، أنا بورجيكي يا كلبة. غليت لك شوية أعشاب وأول ما تشربيها رح ترتاحي. أيوة أيوة جهزت يا روحي. يلا يا روحي، خدي اشربيها، شفة وحدة. لحظة. أكسانة، أكسانة، شو عم بيصير معك؟ ولا شي. لا معقول تكوني حامل؟ شو رأيك بلحق نزله ولا لا؟ شو هاد اللي عم تقوليه؟ شو هالجنان؟ ليش لحتى تنزليه؟ اصحك تساوي هيك، هذا الشيء حرام. يا رب، أنا أصلاً ما بقدر أقتل ابني. وفيودور بيعرف ولا لا؟ ليش شو بيهمه؟ شو عم تحكي انت؟ بيهمه ولا ما بيهمه؟ هو بالنهاية زوجك ولازم يعرف.
عم تسمعي؟ بقله شو هالمصيبة؟ ليكي شو رأيك؟ تاخدي شفة أعشاب. مسكينة يا روحي. قررت شو تعمل مع مرتك ولا لسه ما قررت؟ أكسانا عرفت كل شي امبارح بالليل. طيب وشو؟ يعني بدي أحاول أحكي معها اليوم. افهميني يا روحي، ما كنت متوقع الموضوع صعب لهالدرجة. وأنا صعب علي هالموضوع، كل يوم عم يمر بدونك عذاب. روح قلبي، لو سمحت حاول تحاكيها اليوم، وقتها منقدر نقرر شو بدنا نعمل بهدوء. تكرم عيونك. ليك أنا برأيي نسافر برات البلد ونبلش حياتنا سوا. وأنا شو بدي أعمل برا البلد يعني؟ مو مشكلة، إذا مو حابب فكرة السفر بنوب منعيش بالمدينة. في تفهمني، أنا ما بقدر أعيش بالضيعة قدام مرتك اللي رح تتركها. طيب بوعدك إني فكر. أنتِ لوين رايحة؟ عندي حفلة الليلة بالسفارة التركية ومضطرة أحضرها. شو؟ بما أني أخته الوحيدة لإيليا، هو شريكهم بالتجارة. عن جد حتروحي؟ وليش ما أروح يعني؟ مو شايفة شي غلط بالموضوع؟ كل الوقت عم نلاحقون بموضوع التهريب، شو نسيتي؟ ليش طيب عم تعتبروهم أعداء؟ ليش ما منعيش كلنا بسلام؟ اسمعي، ما في روحة على محل. فيدا طيب منشوف يا فيدا. ليبوشا شكلها راحت. هاد هو الضوء. كيف وقع من ايدي هيك؟ شو بدي اقول لليبوشا هلا؟ خلص هلا بظبطه بالبيت. يا صاحبة البيت، عم تستقبلي ضيوف ولا لا؟ أهلا وسهلا، وأخيراً إجيتوا. نورتوا يا حبايبي. تعالوا فوتوا. رموشكا، أوسوشكا، ليش لساتكم واقفين؟ يلا فوتوا لجوا، رح طعميكم أكل كتير طيبة. نحن جبنا لك أكل طيب كمان. تفضلوا حبايبي. شو سخن كتير؟ نحن هيك بنشرب الشاي. الشاي مو طيب إلا لما يكون سخن. شوف. أنت هيك قصدك؟ ايه. يا سلام عليك. شو؟ كلاف عليكي، أنا بكرة مسافر، لازم أرجع على تركيا. كيف يعني بكرة؟ إيه. وشو قررتي تعملي؟ شو بدي أعمل؟ أنا متعودة على عيشتي هون، بيتي وشغلي والمطحنة.
أما هنيك بلد غريبة عني، بس بنفس الوقت مو قادرة استوعب إنكم تبعدوا عني. طول عمري ناطرة هاللحظة. ماما أنا مو رايح على أي محل، ورح ضل هون كمان شوي لأني حبيت قسطنطينوف. حلو كتير. وأوسيب كمان رح يضل. احكي لك كلمة أوسيب. صح. ايه شايفة يا كلافا، انت شغلتي بالك على الفاضي. سامحني يا فاسيلي، أنا ما رح روح معك. شوف، أنا مو متعودة على الغربة أبداً. وانت سامحيني كلافا، تعودت على تركيا بهالسنين. بس كمان هاد بلدك. فهميني كلافا، أنا هنيك موظف ولي منصبي وعم أخدم عن شخص طيب كتير، وما في أشتغل بالمطحنة بعد هالعمر هاد. قليلي كيف بدنا نعيش هون؟ مثل ما كنا عايشين من قبل. ما بدي يكون حمل عليكي، بس بوعدك ما أقطعك أبداً، ورح أجي كل ما صح لي لهون. إيه؟ ما بقى نتركك بنوب. أبي انت رجعت؟ ليش تأخرت هالقد؟ لأني رحت زيارة لعند واحد من أصدقائي، سألته عن مرة كنت بعرفها، التقيت فيها عنده من سنين طويلة. كنت حابب أعرف هي وين صفت. وشو عرفت؟ ولا شيء. ما لقيت إلا أثر ابنه؟ ولا أي أثر. أنا يلي بعرفه إنه عيلتها من زمان سافرت لبعيد على سيبيريا. وصاحب المزرعة يلي كانوا قاعدين فيها كانوا على تواصل معه، بس هو هلأ اتوفى وما عاد في أي تواصل. كنت بتحبها مو؟ بجنون. كنت مستعد لأي شيء كرمالها. اترك وظيفتي ومسؤوليتي واترك وطني. بس أهلها رفضوا يزوجوني إياها لأني مسلم. صحيح، هذا الحاجز اللي ما عم نقدر نتجاوزه. كتير مبسوط لأنك فهمان الموضوع بهي الطريقة. هالشي رح يحميك بالمستقبل من الأخطاء والتهيؤات. تهيؤاتي مع الحارسة صارت بالماضي. حتى أنا حاسس حالي نسيتها ووعيت على غلط. وأخيراً ارتحت واطمنت من ناحيتك. تعرف يا ابني، أنا حابب إنه نفهم بعض ونكون قراب أكتر من هيك، لأني بحاجتك جنبي. صباح الخير يا نسوان. يا أهلا، صباح الخير. لبوشة. شو؟ ليش هيك وشك؟ ولا شيء. أكسانة تعبانة؟ لا أكسانة ما في شيء. شو بدي أقول؟ الضوء الأحمر اختفى. ايه تذكرتي؟ هذا اللي بحبه كتير. وكيف صار هيك؟ شو صار عنا حرامية يعني؟ بعمره ما فقد لنا غلط. مزبوط، ما عنا. بركي حطيتي بشي مكان. وين بدي حطه يعني؟ كل مجوهراتي بالصندوق. بس بتعرفي شو؟ وأنا راجعة من عند أكسانة شفت ببيتي آنا. إيه آنا كانت طالعة من عندي ومستعجلة. وشو كانت عم تعمل؟ وأنا شو بعرفني، بس لقيت الصندوق مفتوح ومتروك عادي، واللي فاتحه بيعرف إنه في شي غالي، والطوق ما كان فيه. معقول تكون هي وعاملة حالها الحمل الوديع؟ ومين يعني غيرها؟ فكري شو عم تعمل عندي بالبيت إذا أنا أصلاً ماني موجودة؟ تعالي نروح نسألها. يعني إذا سألناها حتعترف بهالشي؟ ما بعرف، عم حاول ساعدك بالموضوع، بس أنا ما رح أسكت. امشي. بس أنا امشي. بس هذا الاتهام بشع، عن جد خجلانة. امشي وما تخجلي. يلا. في عنا مصيبة كبيرة يا ورملاي. شو هي؟ في عنا حرامية بالضيعة. احكي له كل القصة. شبكي. ايه بس روقي،
انفقد الطوق من بيتي، وكل الناس تعرف إني بحبها، وشفت أنا هي طالعة من عندي من البيت. انتوا شو عم تحكوا؟ أنا ما بتاخد شي مو لا تحكوا حكي فاضي. ليبوشا، مو هذا طوقك؟ شوفي، امسكي. ايه مزبوط. عن جد يا عيب الشوم، ما توقعتها منك. أنا اللي كنت مأمنة فيكي. ما أنا صلحت لك يا، جبت السنارة من المستودع وصلحته. صلحتيه؟ ليش هو كان خربان؟ ايه أكيد كان خربان. ماريسا، مو أنتِ اجيتي لعندي وقلتي لي إنه القفل منزوع؟ لأنك بتعرفي إنه هاي شغلتي، وقلتي لي روح لعند ليبوشا لأنه يلا حطيها بظهري. ماني مصدقة. شبكن يا بنات. طيب أنا ليش بدي روح على بيتك؟ أنا أساساً كنت رايحة على المطحنة. أول ما فتت على البيت وأخذته من الطاولة فرط بإيدي. ايه فرط لحاله بإيدك، كذبي بس لا تصدقي حالك. الطوق ما كان في شيء، أصلاً اليوم الصبح شلته من رقبتي. شو فرط لحاله وهو بالصندوق مثلاً؟ أنا حاسة إنه أنتم مو مصدقيني، لا تكونوا مفكريني حرامية. وحدة حرامية وما عندك ضمير. كل الناس وقفت معك وساعدناكي وما قصرنا معك، وقدمنا لك الأكل وبيت تسكني فيه. يلا امشي ماريسا. يور ملاي، أنا أخذته مشان صلح لها إياه. مرحبا دكتور. أهلا وسهلا سيد بيترا. طمني عنك دكتور. على فكرة أنا كتير مزعوج، معقول ما بقدر شوفك إلا إذا جيت على الصيدلية تبعك اللي بتجيب الاكتئاب؟ أهل الضيعة عندهم فوبيا من الصيدلية وما بيهتموا بصحتهم بالمرة، وهالشي خطير كتير. إيه معك حق. على فكرة أنتوا بالضيعة لحتى تتعالجوا بتروحوا لعند المحترم على الكنيسة وبتنسوا دور الصيادلة بالعلاج. المرضى تبع المدينة بكفوك. أنا بس بوصف لهم الدواء المناسب، بس الطبيب هو يلي بيشخص المرض. بالصير عم أعمل خلطات لطور من حالي. عن جد؟ برافو عليك، فكرة كتير مهمة وحلوة. أكيد. جبت جهاز من بيتربورغ وطورته شوي ليساعدنا بالتشخيص أنا والأطباء. استناني لحظة. استنى يا دكتور. شوفوا المرة الجاية لأني مستعجل هلأ. اللي يا دكتور بتتذكر من مدة بسيطة جبتك تعالج صبية مسلمة عندي بالبيت. معلوم متذكر. طيب جاوبني بصراحة، اجت لعندك بهي الفترة ولا لا؟ لا ما اجت أبدا. طيب لكن بعتذر لأني أخذت من وقتك. بس شوف، أنا شفتها بالمدينة، كانت فايتة على بناية الست أولغا. شو عم تقول حضرتك؟ البيت اللي بشارع بلاغيفيتش نسكايا؟ تماما، هاي البناية يلي على الشارع الرئيسي. رح بتشوفي كيف رح أنتقم منك يا حقيرة يا واطي. ماريسا، بدي أسألك سؤال. أنت يلي حطيتي الطوق لأنا، ما هيك؟ إيه، وما رح تقدر تثبت أي شيء علي. طب ليش يا ماريسا، ليش؟ أنت ليش لحتى تبلي البنت بمصيبة مثل هي؟ ليش؟ البنت بريئة وما بتستاهل تعملي فيها هيك. بعدين أنت مو هيك يا ماريسا، أنا بعرفك. أنا هيك. إيه هيك، ولأني هيك أنت بتحبني. أنا؟ بتحبني وما بتحب أنا الطيبة اللي أنقذت حياتك. مرحبا يا معلمي. أنا بعرف إني ما بستاهل الدروس اللي أعطيتني إياها أبداً، بس جاي أطلب منك تسامحني. غلطت بسبب ضعفي، وبقسم لك من هاليوم
احترم القوانين اللي ربيتني عليها وما اتجاوز حدودي أبداً. بحياتي ما رح استسلم للأمور الدنيوية، ورح كون محارب نزيه وشريف كمان، وكل قوتي وثقافتي رح تكون بخدمة الحق. صدقني ما عاد أخزلك بنوم. كانت واقفة وعم تضحك ولا كأنها عاملة شي، وعلى أساس أخذت الطوق لحتى تصلحه، وبكرة بتاخد المصاري من بيوتنا وبتقول أخذتن لتكتر لنا ياهن. عن جد ما بعرف من وين عم تجي هالعالم على ضيعتنا. مو مهم يا روحي من وين اجت وكيف، المهم تنقلع وما تضل بيناتنا، صح؟ أنوشكا، لا تبكي، بترجاكي، خلصنا. أنا بعرف إنه أنت ما بتعملي هيك شيء. يورملاي، أنا ما بعمل هيك، صدقني مستحيل. أنا بعرف كتير منيح يا أنا إنك ما بتمدي إيدك على شيء مو لإلك. ماريسا هي اللي دبرت كل شيء. طيب ليش؟ أنا شو عملت لها لتشوه سمعتي بين الناس بالضيعة؟ غيراني على التركي منك لأنها بتحبه، لهيك دبرت هي القصة. شبك ليك يورملاي، أنا بدي روح من هون. لوين؟ لوين بدك تروحي؟ شو بدك تروحي تشحدي يعني؟ انت هبلة؟ ليش حدا أحسن لي من الذل؟ هي ما رح تتركني أعيش ولا رح تخليني مرتاحة أبداً. هالشي ما رح يصير أبداً. ماريسا عم تحاول توصل للي بدها إياه بكل الطرق، بس انت معي وما رح خليها توصل أبداً، وما رح خلي حدا يتعدى عليكي، فهمتيني؟ وثقي فيني. أنت ما رح تقدر تحميني منها لأنك بتحبها ورح تعمل كل شي بتطلبه منك. أنا بحبها، إيه صحيح أنا بحبها ومو قدران طلعها من قلبي أبداً. إيه بس لهون وبس، خلصنا، زودتها كتير، ما بيصير هيك، ما بيصير. شو رأيك أمي؟ يا ترى فستاني حلو ولا عادي؟ بنتي انت اجمل وحده بهي الحفله. بس الفستان رائع. انا انتبهت كيف كان عم بيطلع فيكي هذا التركي يلي كان اسمه أبلميد. إمتى؟ لما دخلنا على القصر. وكيف كان عم يطلع فيني؟ كان رح ياكلك بعيونه. ايه خلص هالحكي معنا مزبوط. وحياتك يا بنتي عم قول الحقيقة. شوفي طلعي هنيك. أولغا، أنا مبسوط كتير إني شفت حضرتك بحفلتنا. أهلا وسهلا. مو معقول. ليكي شوفيها عم تحكي مع السفير بذات نفسه. خلينا نسلم عليها أمي. ما بعرف بصير هيك. حضرتك ليش عم تطلع فيني بهالطريقة؟ بنبسط كتير لما أشوف مرة حلوة قدام عيني. بتشكرك على هالمجاملة. وبصراحة مطلقة في سؤال عم يدور جوات راسي. قولي لي لو سمحتي. تفضل. أنت إلك علاقة شي بعيلة كامسيكوف؟ لا، ولا مرة سمعاني بهالعيلة. أنا من زمان كنت بعرف هاي العيلة كتير منيح. حضرتك بتذكريني ببنتهم فييرو. فييرو لما كانت صبية كانت بتشبهك كتير بالمناسبة. هي أكبر منك بحدود 20 سنة تقريباً. وشي مرة بوعدك فرجيكي صورتها واحكي لك كل شي عنها، رح تتفاجئي بالشبه. بشرفني إني أكون بشبهها. خلص لكان بعدين بخبرك. يا ترى بتسمحي لي زورك بالمدينة؟ ولا ممنوع؟ لا تكوني ما بتحبي الأتراك؟ بتشرفني.
أنا مبسوط كتير إني شفت حضرتك بحفلتنا. للضيوف الأعزاء، السيدات والسادة، الإمبراطور الروسي وحاشيته قيموا بجدارة جهودنا المستمرة بتوسيع وتقوية العلاقات الاجتماعية بين الدولتين تركيا وروسيا، وقدموا لنا مكان جديد تحت تصرفنا بمدينة كاستانتينوف. واعتبارا من هاللحظة بتمنى تشرفونا بالمقر الجديد، ورح يكون في كتير نشاطات لنتشارك بثقافاتنا. وهلأ بتمنى من الجميع نخب علاقة بلدينا. بتشكركم جميعا. الله يوفقنا بمقرنا الجديد وسفارتنا يلي رح تكون إلكم. وهلأ إذا بتسمحوا لي سمعكم هالمعزوفة. ألتان، ألتان، انت شو عم تعملي هون؟ يعني ما بتعرف؟ قلت لك إني راجعة ورجعت. قلت لك ما في داعي تيجي لهون مرة تانية. اليوم أقسمت لمعلمي. شو مفكرني جاي أطلب منك تحبني؟ أنا ما بدي حبك، بدي أطلب منك طلب صغير. احكي شو بدك على السريع.